عليكم السلام احبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرانيه، وهذه الحلقه رقم 1116 ونحن في كتاب المبادئ الحقيقيه للشريعه الاسلاميه، والمبدا الخامس وهو السلام، الاسلام دين السلام. هنا سنتعرض لموضوع المنافقين في حلقتين. الحلقه الاولى المنافقين في الداخل، في موضوع القتال او موضوع المواجهه الحربيه. هو في دولة إسلامية أقامها النبي والمؤمنون معه، وكان من ضمن السكان الموجودين من سماهم رب العزة جل وعلا منافقين، ودول تمتعوا بالمواطنة الكاملة وتمتعوا بالحرية المطلقة في الدين، وكانوا يهاجمون النبي بالأقوال ويتقاعسون عن القتال الدفاعي عن بلدهم، ويكفرون بالله جل وعلا ورسوله علنا، ويؤذون الله ورسوله، وقولوا بقى لئن رجعنا المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ويقول إنما كنا نخوض ونلعب، ويقولوا كل حاجة. يعني يتمتعون بحريتهم الدينية كاملة، ويتمتعون بحريتهم السياسية كاملة. يعني المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف، يعملوا بقى تظاهرات يأمر بالمنكر وينهى عن المعروف، وهم أحرار. والمؤمنين بقى في نفس الحكاية برضو، والمؤمنون والمؤمنات أولياء بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. المؤمنون والمؤمنات بيأمروا بالمعروف وينهون عن المنكر، ومنافقون ونافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. عندك بلد حر مفتوح، قول اللي انت عايزه، لكن لا تحمل سلاح. فكانت مشكلة بقى في ناس أعراب ويعملون نفسهم مؤمنين. طيب إذا كنتوا مؤمنين، بغض النظر كنت أنت مؤمن حقيقي أو منافق أو كذا، لكن أنت عايز تنتمي إلينا لازم تيجي تهاجر وتقعد عندنا، وعشان خاطر تهاجر وتيجي عندنا لازم تكون مسالم. ويا عم خد راحتك بقى، إذا كنت عايز يعني تكفر بلسانك تقول اللي انت عايزه، يعني تعبر عن رأيك السياسي، طول ما انت لا تحمله سلاحا اتفضل قول اللي انت عايزه. في اواخر سورة الانفال ربنا سبحانه وتعالى وضع القواعد في الموضوع ديت. يعني قال لك عشان تسري عليك احكام الدولة الاسلامية لابد ان تهاجر الى هذه الدولة الاسلامية. ربنا سبحانه وتعالى يقول ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله، والذين آووا ونصروا هم الانصار، أولئك بعضهم أولياء بعض. يعني المهاجرين والأنصار أولياء بعضهم أولياء بعض، هم أبناء المدينة، أبناء هذه الدولة. والذين آمنوا ولم يهاجروا، أنتم مش تاخدوا دعوة. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. يعني أنت ما هماش أولياء لكم لغاية لما يهاجروا ويعيشوا معاكم في نفس البلد، وتسري عليهم وعليكم نفس القواعد. والذين امنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. طيب افرض هم ما هاجروش وبعدين وقع عليهم اضطهاد، ربنا قال وان استنصروكم في الدين فعليكم النصر الا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. بعتوا لك قال الحقنا يا جماعه اللي احنا عايشين معاهم دول عمالين بيضربوا فينا، فانصرهم. لان من اساس يعني المقصد من مقاصد القتال اللي هو انهاء الفتنه في الدين او انهاء الاكراه في الدين، الا اذا كانت بينك وبين الناس ديت عهد وميثاق. هنا بقى خلاص مش ما تقدرش تنقض العهد والميثاق. وان استنصروكم في الدين فعليكم النصر الا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. يعني ربنا عارف بالظبط انتوا بتعملوا ايه. بعد كده والذين كفروا بعضهم اولياء بعض ان لا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد كبير. والذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين اووا ونصروا اولئك هم حقا لهم مغفره ورزق كريم. يعني الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، ايمان وهجره وجهاد في سبيل الله، والذين اووهم ونصروهم وايدوهم دول بقى المنى حقا لهم مغفره ورزق كريم. وبعدين والذين امنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فاولئك منكم.
بعد الهجرة، يعني الموجة الكبيرة من الهجرة جت، دي ناس تانيين بعد كده هاجروا، يبقى هم زيهم زي من سبقهم، والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم والأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. فدي القاعدة التي تحكم بقى اللي عامل نفسه مؤمن أو بتعامل نفسك مؤمن، يبقى تعالى هاجر إلى الدولة الإسلامية وتعيش فيها، حتى إذا كنت يعني مسلما سلوكيا بس، إذا كنت حتى منافق لكن أنت عايز ما بترفعش سلاح، خلاص ذاتس أوكي، تعالى وتمتع بالحرية المطلقة في الدين وفي السياسة طالما لا تحمل سلاح. طيب افرض بقى بدك تحمل سلاح، هنا بقى المشكلة الكبيرة جدا. ده خلي بالك بعض المنافقين عملوا العجائب، من يعني اتخذوا مجيئا ضرارا وكفرا وتفريقا، من في غزوة الأحزاب نقضوا العهد وعملوا وسووا إلى آخره، كل كابتن كتب من سادس أوكي ما فيهاش حاجة، لكن تحمل سلاح لا. وده اللي جاء في سورة الأحزاب، بعضهم تشجع وابتدى بقى ايه يعمل بقى ان هو يجهز نفسه ان هو يحارب، فربنا سبحانه وتعالى قال إلا من انتهى المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة، بل الثلاث أنواع، في منافقين في قلوبهم مرض، ناس مرجفون بتوع إشاعات، ابتدوا قال لك إيه ما بتيجي نعمل حركة نعمل كذا، ربنا قال لك إلا من انتهى المنافقون، يعني انتهوا عن تدبير شيء هيعملوه، والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. يعني ملعونين يعني حين يثقفوكم، يعني يصطدموا بكم حربيا، إذا بقى ابتدوا عملوا جيش وابتدوا يعني يثقفوكم، ربنا سبحانه وتعالى يلعنهم ويهزمهم، وقتلوا تقتيلا ملعونين أينما في يعني في أي مكان وأي زمان يحصل يعني اصطدام حرب بينكم وبينهم، هم ملعونين ومحكوم عليهم مقدما بالهزيمة أخذوا وقتلوا تقتيلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي من رجلكم عزيزي القرآن في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.